جبت لكم عاوتاني هاد الكيكه، راه كيجي زوين بزاف، ونوريكم الاسرار باش تنجح معكم الكيكه ان شاء الله. المهم راه هاد الفيديوهات ديالي راه كما كتعرفوا كما العادة راه مترجمين، كنهضر بالعربية والشلحه باش كلشي يفهم. المهم تيفرخيني ويحاول ندح الكيكه هاتي تفولكي بزاف، هاتي رداونت ملح الاسرار نسمه الكسرة ديدون تنجح. المهم رداونت ملح الطريقة من كسره السمت اللي كانون تسرد ديدون تنجح، من كيسكر مدحو في الران لمن الطريقة ساتي تعدلمت. المهم تبعوا ديال الفيديو، تبعوا معايا البنات الفيديو باش نوريكم الطريقة كيفاش ينجحوا لكم les cakes ديالكم. المهم الزواق كيبقى على حسب الاختيار، ديروا ليهم نتوما اللي بغيتو الشوكولاتة اولا تخليوها هكاك، المهم كل واحد اش كيبغي. المهم نوريكم كما قلت لكم الطريقة باش تنجح معكم الكيكه، باش تصدق معكم، باش ما تهبطش في الفران، باش تجيكم منفوخه وتجيكم زوينة. غير ساونتني فرخين. المهم راه داونت من الطريقة. المهم الزواق على حسب ميكناس ترمت، غير ساونتني ميكناس ترمت كنيتي ترمت ستي تجمت غير كان ترمت ستي تزوقم ترمت زست فيرميسي ترمت تحكم الشوكولات. المهم فربي الزواقات على حسب ان ترمت كنيتي دينا دارونتي لنا تقمي حك دارونتو لا والو رديت صغيمت غير تبيموت لينا تبيموت تحكم تقيم تستحف لا. المهم غير ساونتني الزواقه راه تبقى اختياري ان ترمت كنيتي. المهم تغلي تكاتي تنفخ تبارك الله تفولكي تيتزرمت هي شفتوها راه منفوخه وطيبة، جات زوينة وطالعه. المهم رديتها سيمت المول نونت كيس قيمتي ما كنتي سنت. المهم الكيكه سكرت 3 تقلاي، تهزو 3 البيضات المول ديالكم ديروا فيه شوية ديال الملحة. المهم كنتمنى تفهموني مزيان في الفيديوهات، راه كما قلت لكم انا ما كنحيد والو في الفيديوهات ديالي، كنديرهم كنخليهم باش تفهموا مزيان. المهم تهزو 3 البيضات وشوية ديال الملحة ضروري، وتهزو كاس ديال سنيده، التسيم ديال كاس السنيده، طرب مثل الخيرات مزيان، وديك الخميره بيضاء. المهم ديروها الخميره نتوما ليلت صافي، وتخلطوا مزيان تيبان لكم كلشي تخلط مزيان، طراب اليدوي. المهم نتوما كتشوفوا صافي تخلطوا داكشي مزيان، عاد تزيدوا المكونات اللي بقاو. غندير الكاس ديال الحليب يكون دافي، زعما يكون دافي شوية، واحد معلقه ديال الخل صافي، وطربوه مزيان عاوتاني. وعاد نزيد الزيت حتى هي، ها هو الكاس ما عامرش ديال الزيت، خاصو شوية باش يعمر، يا الكاس الزيت ضروري يعمر صافي. تحرك مثل خيرنا مزيان. تتحركوا ضروري تطربوا مزيان مزيان، عاد تزيدوا ديك الساعة الدقيق. كما قلت لكم تطربوه مزيان. الا بغيتو ديروا مونينيكس ديروها، المهم انا كنطرب غير بهاد الطراب اليدوي صافي. كتبقاو تزيدوا الدقيق ما غاديش نعبر لكم بالكيسان، انا نوريكم الطريقة كيفاش تعرفوا الكيكه كيفاش تجيكم زعما ناجحة، ما يكونش هذاك سائل بزاف. المهم نوريكم كيفاش ديروا في الاخر باش تعرفوا واش صافي زعما تسالي ما بقاش تزيدوا ال force. ديروا هاد البودره الكاكاو وحده، تقيمتي اختار البودره الكاكاو صافي، تخلط السكر مزيان. عاد ساعتين تقيمتي خميرين تزكوا. المهم طربوا هادشي مزيان كما قلت لكم، ما غاديش يمكن لي نعبر لكم بالكاس العنبه الدقيق على حسب الكيكه، حيتاش الدقيق على حسب واش كيشرب واش ما كيشربش. المهم نبقى نزيد شوية بشوية حتى نوريكم السير كيفاش تعرفوا واش صافي تحبسوا من الدقيق. المهم تبقاو تخلطوه مزيان، مابقاوش فيه دوك التكتلات، تتحرك مزيان. هانتوما باقي كنزيد. المهم ما نسيتو تزايه. دابا ندير جوج خمارات حمرين، جوجات نتقيم سنات تخميرين. تيزكاغين. سنات نتقام صافي يطرب المست مزيان. المهم نخلطوا الخليط ديالنا مزيان. نتوما كتشوفوا. المهم ما بقيتش نزيد الدقيق. المهم نوريكم السر كيفاش تعرفوا كيكة واش صافي بارك عليها من الدقيق. المهم ملي ديروا 8 تبان لكم كتكتب. هادو كنتسكن 8 حل الخريطة راه وين تبين تكتب صافي. الساعتين هانت سنت يستروا خصها وكرن يسوت جاءاتي هاد الصرام 8. المهم هاتي ناس كرح 8. تبقاو ديروا 8 كما قلت لكم في الخليط ديالكم اللي يبين لكم واضح. صافي ما بقاش تزيدوا الدقيق. صافي وديك الساعة خلطوا مزيان، خلطوا الخليط ديالكم مزيان حتى تخلط لكم الخميره مع الدقيق مع كل شيء. صافي انا راني خلطته مزيان كما قلت لكم. ايوا كتهزوا داك ال moule كديروا ليه دهنوه بالزبده. انا دهنته بالزبده وعاد درت ليه ال force. صافي وديك الساعة نخويو الخليط ديالنا. هانتوما كتشوفوا نبقاو ندوروه. المهم ما تدهن متى وغادس الزبدة استي دهن. صافي رشحت كله سكر باش هذا هنا تلصق الكيكه نونت. المهم غير كليساو هنا ما السير هو اكي السكر 8 اركي كتبين الخليط اللي كيكة. صافي تسنت الكيكان يستكا هو هذاك زعما يسر داك تنجح يسر تكويز وفران. ولكن حتى الاسرار وفران راه لو انت ملح ما كيستكرمت. المهم بالنسبة لفران تشعلوا عليه من التحت، من التحت يكون ناقص شوية. صافي حتى تبان تتشموا الريحة ديال الكيكه عاد طلعوا عليها ديك الساعة وشعلوه عليها من الفوق. المهم راه شعلمت يزدار شعلمت يزدار اي ناقص اركي تقدمتي وادون الكيكه تبقيمت النسيس ساعتين شعلمت سحوفله. المهم تيتنوا بالصحة والراحة هكذا تكا تفولكي بزاف.